انا محمله يا ابو علي، محمله وحمل بنات خويا، وغابت شمسنا وعدنا للبات. يا حسين كنا مدللات يا ابن ام ويا ابن ام. خويا انا مشيت، انا مشيت، انا مشيت درب الما مشيت يا خويا، وشتى خيره بجيته. ترى من جلة الوالي نخيته يا ابن ام. الله شلون زينب من خلوها بالخربة، اجت الناس كل من اخذ قرايبه واخذ اخته، لكن زينب بقت ايش قالت؟ والله ايش عاتبه؟ قالت خويا يا خويا يا خويا، خويا كل من لها خوان جوها، يا ابن ام صاحوا بالسما وطلعوها. ترى بس زينب اخوتها تعذروها يا ابن امي. يا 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 خويا، خويا جابوا النوق، جابوا النوق، ترى لغدك يا خويا جابوا النوق. يبا على خويا وطروا السوق، وادم جنابه وطروا السوق يا ابن.